بسم الله الرحمن الرحيم. لغز اليوم: أن الطفل كريم. كيف نحل هذا اللغز؟ إنه لغز نحوي. أن الطفل كريم. ما هو إعراب هذه الجملة وما هو المعنى لهذه الجملة؟ والآن نحل هذا اللغز. ربما تفكر أن حرف من حروف مشبه بالفعل. الطفل هو الاسم، كريم هذا هو الخبر. أن ليس حرف من حروف مشبه بالفعل، بل أن فعل من الأفعال من باب ضرب يضرب. أن يئن معناه بكى، تأوه أو تأفف. الطفل هو الفاعل، الصبي. الكاف للتشبيه، ريم معناه الغزال. والآن أصبح معنى هذه الجملة أن الطفل كريم. أن معناه بكى، الطفل هو الطفل، كاف حرف من حروف التشبيه، ريم أي كغزال.